كنصح اي واحد كيخاف شوية على راسو وكيخاف شوية على صحيحته وكيخاف شوية على كلاويه، ديروا الفلتر ديال الماء. والله ما اشهر، انا غير كنصحكم لانه غادي نوريكم في اخر la vidéo الفلتر. دابا 6 شهور باش درناه وجا السيد زكريا نيت، راه ديما كنطاكيه لكم هاد السيد، الحمد لله. المعاملة ديالو زوينه. راه دابا صوبت عنده، انا صوبت لماما، صوبت لجداتي، لخالي، لخالتي، والعائلة كاملة ان شاء الله غادا تصاوب عنده. شوفوا الفلتر من بعد 6 شهور كيفاش ولا، راه واحد الحاله. وتخيلوا هادشي راه دابا في المغرب، وحنا في فرنسا عندنا واحد في الروبيني كاين واحد بحال شكل الفلتر لاصق في الروبيني. قسما بالله الا ما فكرتش مع الخلعة داكشي اللي شفتو، والله ما فكرت ندير لكم فيديو. راه الحجر، راه المزرار، عرفتوا ملي تندير ليه بحال هكا الحجر تيتفرتت. راه مستحيل داكشي اللي كنشربو. الله يخليكم اللي خايف على راسو يدير au moins هاد الفلتر. راه هاد الفلتر وراه تقدروا تبقى شي حاجة تدوز في الماء، اما راه بلا فلتر راه غادي نوريكم الفيديو، راه غادي نتخلعوا. راه هذاك الصفر هو الفلتر اللي غادي تشوفوا دابا، هو الفلتر اللي دوز 6 شهور. شوفوا كيفاش ولا، شوفوا اللون ديالو كيفاش ولا، كامل عامر وسخ وعامر بحال التراب. هذاك الشيء راه كون ما كانش داك الفلتر اللي شدو راه كنا غادي نشربوه حنا، راه غادي يكون في كلاوينا حنا. والفلتر الابيض هو الفلتر اللي يلاه كيدار فاش كيكون جديد، من بعد 6 شهور شوفوا الحالة اللي كيولي فيها. اللي عنده شوية ديال الفلوس واللي خايف على راسو، هاد الفلتر اللي دايرين حنا فيه بزاف ديال les étapes، فيه وقيله 5 ديال les niveaux ديال ال filtration، وفيه واقيلا واحد l'étape ديال كيزيد الاكسجين في الماء. كيصوبوا لينا ب 1700 درهم. اي واحد من طرفي راه غادي تهلا فيه، غير قولوا لي انا من طرف شيماء، راه غادي يدير لكم ثمن زوين. sinon بغيتو تسولوا على راسكم الناس اللي ماشي في جديده، هاد le filtre اللي عندنا حنايا داير 1700 درهم. و franchement حنا قبل كان كلشي كيشري الماء، كان كلشي عندنا داك البادز ديال الماء في الدار. دابا انا باقا كنشري الماء وكتعجبني الباهيه، يعني حتى هي حدايا كتعجبني الباهيه لان مذاقها زوين. sinon الماء ديال الروبيني ما قدرتش عليه لانني ما ولفتوش، ما قدرتش نشرب الماء الروبيني يا بالفلتر يا بلا فلتر، ولكن غير على قبل المذاق. مهم نديروا الفلتر ما غاديش تندموا عليه.